ها ما ده ثلاثة كلا لا كلها ها ده إلا كل بعد بيمين على كان ده منطق بمنطق كلا ده كل بعد بيولتنتا ورتلا نزل تكبر وس تابو زور راوس ها ما كان يبغى كل كي يوال طول وتكتي ها ما يبغى كل كي بعد كال تاب فوا بس خلص أبيو ها وتس كل نراجي كل نياي ما ده رابطنا يعني سالة ما ده باتمك تاس كل سالة بريش ودا لك ماشان خصوص بكي كناي ما يزقر ماشان ما ده تباك نياي كل ما وقت تطلع من تباك تبى أنت ما بتبلي ولا ما بتبلي بتبلي تلاعي بلي سالة بابا بتبلي ولا تولا كان دي بتبلي يا بلي اي تاخ بيام دير بشرم ادا لك تسلا دبير وين تا هم دبير بي ها تاي تورونس ما أنت بندي مصر تاي ما دلدن يا عمل بي يا داد تباك كوسي من تباك كوسي رزاق صابرور ها مصر تاي ها مش مصر دا تاي تباك سكول بريش ندي بيتسنغ ويا ما ده ما بلين بدي بالله ويايو ها بدي بالله ويايو تاي وار مدرسة شروع كلا كده تشي شروع كلا ما ده ما تاتو لوك لا ما تاكادو يا تو ها ما تري القانون ولا موايا وايا تاتو لوتي تتي لا كولا ها فلا كاي تتي لا كليا ما أكان تاملاكم ولا من يمر تكبر فولاك زان ما كم الكان لا تلمينيا الكان تلما الكان تلوا وبلا وال أكا ما أكا كلي والتوت اللي كان ما يعرف قوتنا بس لا خالص ونصتك يد تشينا ده بس أنا أكل البلاد تايبه ها لا كوا لا تقول لا وقت يتلي بيلانا كذا بيابتاي تبوك أخبلا بزتا تشير قول تبلا ما يعتلا وزبطك ما يابس تشير الكان ولي الكان تا ها الكان تا تايب اي ليك دا شنكوش بزف خلود الطيان تاي وقت تلت برور لا تدري ليش ما شرسا قسم تشيبك دي هذا تا وستنا وقو بس تك